السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد السيروم اللي زوين انا درتو لبناتي ووافق لهم الشعر ديالهم. انا بناتي كيديروا les cours ديال la piscine، وعرفتوا la piscine، عرفتوا الماء ديال المسبح كي تيكون فيه الكلور وتيكون فيه مواد اخرى، فبحال الا حرش لهم الشعر ديالهم، وقف لهم الزغبه ديالهم، ولات ناشف ولا ناشف. وانا نجرب لهم هاد السيروم هذا. تبارك الله السيروم زوين البنات، ما غاديش تندموا الا جربتوه. سميتو كولاجين كما شفتوا. هذه الكرتونه ديالو كتكون زرقاء زرقاء، داك الزرق، زرق bleu marine، زرق غامق كما شفتوا. والقرعه ديالو السيروم كيكون على هذا الشكل هذا كما شفتوا. هما هنايا كاتبين فيه، ما عرفتش واش يبان لكم هنا ولا لا، هنا كاتبين فيه الشعر التالف، ولكن كاع ممكن كاع الانواع ديال الشعر ديروا، كاع الى كاع الانواع ديال الشعر كما شفتوا. ما عرفتش ما تيبانش فيه الكتابة، ما كتبانش مزيان كما شفتوا. زوينة البنات، زوينة البنات، غير جربوه ما غاديش تندموا. زوين للشعر، كيعطي واحد اللمعة للشعر. وتا بالنسبة للبنات اللي كيستعملوا السيشوار بزاف مزيان ليهم البنات، كيغدي الشعرة، كيغديها وكيعطيها ديك اللمعة وكتولي الشعرة رطبه. جربوها البنات ما غاديش تندموا. انا حتى جربته عادش قلت نصور نشارك معكم هاد التجربة هادي. راه زوينة البنات، زوين غير ورخيص، اظن 30 درهم، 30 درهم انا خديته مع السلعة، اظن 30 درهم داير، ماشي شي حاجة اللي غالية. جربوه وغادي تشوفوا، غادي من تجربوه من المرة الثالثة ولا سميتو غادي يبان لكم الفرق. غير جربوها البنات. غادي تشريو، كاينين انواع في هاد السيروم البنات. كاين الذهبي اللي مكتوب هكا بالذهبي، وكاين اللي مكتوب بالفضي. هذا اللي مكتوب بالذهبي هو المزيان البنات، لاني جربتهم بجوج. هذاك الاخر جاني في شي شكل ال texture ديالو، في شي شكل القوام ديالو ما كيتلصق، كيبقى كيتلصق، ماشي بحال هذا. وهذا ما كديروش منه شي كمية كثيرة، كديروا غير نقيطه في يديكم وكتسرحوها ما بين يديكم وكديروها للشعر، ما كيحتاجش ديروا كمية كثيرة. وراه كاين حتى في ال rose البنات، كاين في اللون، كاين اشكال فيه، ولكن هذا هو الشكل اللي هذا الذهبي اللي مكتوب بالذهبي هو اللي مزيان، هو اللي لقيته انا مزيان احسن من الاخرين. جربوها البنات على ضمانتي ما غاديش تندموا. زوينة البنات، وكيخلي ديك اللمعة في الشعر وكيرطب الشعر، والشعر التالف كيتقاد الشعرة، كتقاد الشعرة ديالو، ما كيبقاش مقطع، ما كيبقاش هكا، ما كيبقاش لكم الشعر هكا كيطلع ناشف، كيطلع معنى كيتشعكك، حنا كنقولوا كيتشعكك، ما كيبقاش مشعكك الشعر. غير جربوها البنات على ضمانتي. كان نتمنى تشاركوني التجارب ديالكم مني تجربوه، وماشي شي حاجة غالية البنات، غادي تشريوه ب 30 درهم وجربوا المرة الاولى والثانية غادي يبان لكم الفرق. وكنتمنى ترسلوا لي تعاليق الا جربتوه، رسلوا لي تعاليق كما كانت التعليق انا قابله. يلا خليتكم على خير، السلام عليكم.